ما فيك توقف بوجه الكل، لا بوجهي لا بوجه اللي وراي. موضوع مش صغير، أكبر مني ومنك، مرتبط بناس فوق. وأنا ما بشيل راسي إلا اللي فوق. أنا عم بحكيك عن فرصة ذهبية لتعيش ملك. أنا ملك، أنا إمبراطور وسط عيلتي وأهلي وناسي وعشيرتي. لك الدنيا عم تتغير يا جبل، راسك بدك تغيره. ما فيك تمشي مثل ما كان يمشي أبوك، لازم تمشي حسب العصر. العصر شو بيتطلب، وإلا بالأخير بدك دعس. هيدي الطوباوية تبعك مش لهالزمن. زمن روبن هود راح. روبن هود بهذا الزمن ما بياكل، بضبوه حياتك. آخر شي المعمل إلك، واللي كنا مرتبين له بيرجع وبيمشي، والحدود بتمشي، صدقني كله بيمشي. ليك انت جربت بزماناتك معي، وقبلي جربت مع بيي الله يرحمه، ولفيت كمان على عمي وعلى خالي لحتى جبت اخرتهم وما اخذت نتيجة. انا بدي اخذ النتيجة منك انت. انا مالي هون، وبقول لك يا دنيا اذا بدك تكفي بهيك ناس ما بدي اياكي. انت جاي تسمعني هالكلمتين هون؟ فرج، كش ملك. في نقلة وحدة بس بتحركها بتعيش. اثبات. بدك تثبت حتى تعيش. الملك. هو القصة كلها. إذا مات خلصت اللعبة.